هل ستستمر هذه الشعائر وهذه الدمعة الحسينية ما بعد الموت؟ أموت وغاد ظل بدون عاشور، معقول القباب الخدمة مسدود، وظل بالقبر واسمع موكب يفوت فوقي ومن نصيح لساني معقود بالموكب. اخذني ارد اخدم وياك، انا بتراب قبر وشفني مشدود، وانا صدري بعد سولة لطم بيه، اندفن بس يبقى راسي على النعينود. ما ثوب بعد بالعاشر شلون، صعبة ويا الحسين منخلف وعود، وين اطبخ كبار جدور تحسين، وانا ضيق مكاني وقبري محدود. انا العاشور اجمع صوت ودموع، اوشلهن وارد اترسهن ردود. يا كل التراب وما تظل عين، ما تنزل دمعة التجوي الخدود، بالمجلس ولا يذكرني عاشور، ما قالهم بعد لطام مفقود. ما ظن والحمامة تدور القاع، من تعاين العشبي نقص عود. انا محتاج ارد، انا محتاج ارد، ما ظن والحمامة تدور القاع، من تعاين العشبي نقص عود. انا محتاج ارد لو غمدة تراب، اطش وتراب اللي يزورون محسود. اموت وباربعين حسين ما اروح، شقل الجدمي شقل الجدمي بطل يقتنع عود. انا متعلم اتلقاها كل عام، لان زينب وحيده من السبت عود. بعد نحكي، بعد نحكي، واخذني النوم للنوم، بعد نحكي واخذني النوم للنوم. شفت فارس قبالي وخيل وجنود، قلت له انت منو؟ قال له انا عباس. قلت له ايه اشوف مقطع زنود. قال لي اطمئن اطمئن، ما تحتار بالموت، ابشر بالقبر عاشور موجود. هناك من الونين المقبرة تميل، واحدهم من الون قبره مهدود. السما تصبغ وجه ظلمتهم اعلام، ويرد عاشور بيهم توه مولود. احتراما للنحر تمطر مفاتيح، ومن ايد المقابر، ومن ايد المقابر توقع قيود. سكون لا وجود، تربك الاصوات ودقات النبض بالمقبره تعود. مبعوثين من الموت للنوح، مبعوثين من الموت للنوح. في لحظة صفح عن شوق موؤود، عزم النور واللطامة ضويات، وقمر يتوسط اللطامة شادود. ظهر أرواحهم، ظهر أرواحهم برازق جروح، جرحهم مسك نبرة صوت رادود. تعابير الوجوه دموع وتراب، الحنين بخارطتها الشاخة يسود. اطمئن، انفاسك تظل تمشي لحسين، القدر يفرش دربها ياس وورود. الكم غاد زينب تطبخ مراد، وانا هناك اوزع ماي بالجود. ويجيكم من يهل عاشور الحسين، يبدل لكم جفان البيض بالسود. امن تلقى موكب تخدم وياه، توقف بيه تحيي الزائر ردود. وموجودة الشعائر ما وراء الموت، لا بل بالعكس بالآخرة الزود. وترافت روحكم ما تدنى للنار، ولا يم مقبرتكم يوصل الدود. الله يحفظكم.